بعد مرور أكتر من 100 سنة على دخول السينما لمصر، محدش كان يتصور أبدا إن في ناس مش هتقدر تفرق بين مخرج بيعمل فاصل درامي وبين شخص مأجور بيختلق الأكاذيب. محدش كان يتصور أبدا إن يتجاب مشهد من فيلم قصير لسه في مرحلة التصوير ويتهم على أساسه مخرج الفيلم إنه بيفبرك فيديوهات وبينشر أكاذيب. وده حصل بعد ثورة 25 يناير اللي كان من أهم أهدافها حرية التعبير. أشرف نبيل هو مخرج مستقل ما بينتميش لأي حزب سياسي، أهم أحلامه في الحياة أنه يوصل بفنه للناس ويساهم في تغيير حياتهم للأفضل. أشرف بدأ نشاطه في الجامعة من خلال مشاركته في التمثيل في عدد من المسرحيات، وبعدها درس الإخراج دراسة حرة وانضم لفريق فكرة اللي لقى فيه الفن اللي بيحلم يقدمه. من أعمال أشرف مسرحية عايش في حاله وفيلم الشقيقان، وأول تجاربه كمخرج كانت فيلم بدون كلام اللي أكد على حق الإنسان في التعبير، والفيلم حصل على جائزة أفضل فيلم قصير عن الثورة من مؤسسة الكونجرس الإسلامي الأمريكي. أشرف شارك في الثورة من يوم 25 يناير وتعرض للموت أكتر من مرة، لكن ما قدرش يقف ساكت وهو شايف النظام اللي صار ضده قرب يرجع تاني. فقرر انه يستخدم فنه وابداعه عشان يوعي الناس انهم يختاروا مستقبل افضل ليهم ولولادهم. الا ان جزاء اشرف اللي كان مستنيه هو انه اتقبض عليه واتحبس على ذمة قضية ادلة الاتهام فيها هي كواليس مشهد من فيلم قصير هدفه توعية الناس عشان ما ياخدوش رشاوى انتخابية. الحرية لأشرف نبيل، أسير حرية الإبداع.